السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة عندي وصفة جميلة أوي هعملها لكم لإزالة الشعر وتفتيح الأماكن ولشد الترهلات برضو اللي بتشيل مكان الشعرية. وبجد بجد وحشتوني أوي. معلش الفترة اللي غبت فيها دي كلها كان غصب عني. المهم ان انتوا تكونوا بخير يا حبايبي. احنا عندنا النهارده البيكنج باودر، ده المكون الاساسي بتاعنا. طبعا هي لها حاجات كتير جدا، فوائد كتير جدا للجلد، هقول لكم عليها كلها ان شاء الله في حلقه. هقول لكم على وصفات البيكنج باودر كلها، الفوائد بتاعتها كلها بتعمل ايه. هناخد معلقه من البيكنج باودر، معلقه عاديه ممسوحه اهي، وهاخد نص ليمونه حوالي 4 معالق بالظبط اهي. 1 2، هشيل البذر كده منها، ادي 3، ادي 4. بصوا الفوران بيعمل ايه، هو ده اللي بيحصل للشعرايه لما بنيجي نشيلها، بيعمل على ازالة الشعرايه بسهولة. بصوا الفوران هو ده اللي بيحصل لما بنحطها على الشعرايه. حاجة تانية، هتشيل الشعرايه من جذورها، مش هتلاقي اي اثر ليها بعد فترة معينة من الوقت على حسب بشرتك. لو انت مشعرة هتاخد معاكي وقت شوية، لو انت مش مشعرة مش هتاخد معاكي وقت كبير خالص. وهاخد معلقة من معجون السنان، اي معجون سنان عندك حطيه. بس كده، هي دي المكونات بتاعتنا. هتقلبي كويس جدا كده. هنحطها على مكان الشعرايه اللي انت عايزه تشيليها. جربي الوصفه بتاعتي وشوفي رايك وقولي لي رايك فيها ايه بعد ما تشيلي الشعرايه منها. هتلاقي تفتيح ازاي، انتوا نفسكم هتقولوا لي في الكومنتات ايه اللي حصل. هنحط طبعا الوصفه كده اهي، هتسيبيها مكان الشعرايه كده، مكان الشعرايه بالظبط اللي انت عايزه تشيلها. اي مكان في الجسم، اي مكان، حتى الاماكن الحساسه بتعمل على تفتيح فوري من اول مره. هنسيبها حوالي 5 دقايق بالظبط، 5 دقايق، وهنبتدي نشيل الشعرايه، هنبتدي نشيل الخلطه بتاعتنا. تمام كده. هنشيلها ازاي اهو، هنشيلها بحاجه بسيطه قوي. لو عندك الخشبه اللي انت بتعملي بيها الايس كريم، بعد ما تاكلي الايس كريم تغسليها تعملي بيها، ما عندكيش، بظهر المعلقه، او تفركي زي ما هوريك. لسه المعجون طري، ما كملش 5 دقايق، مش هقدر اسيبكم معلقين 5 دقايق. وهنعمل كده تمام كده. هتبصوا تلاقي الشعرايه طالعه معاها اهي كده شايفين اهي. وصفه جميله جدا جدا جدا، وبعد كده ما بتلاقيش شعر تاني خالص اهي. تمام كده. او بتعملي فرك كده، تفضلي تفركي كده لحد ما تلاقي بس بيكون نشف المعجون. 5 دقايق بيكون نشف، المكونات بتاعتنا دي بتكون نشفت. اما بتعملي كده كل ده بيتفرك وبينزل بالشعرايه بتاعته. وصدقوني بعد فتره وجيزه من الزمن، حاجات بسيطه جدا، مش هتلاقي الشعرايه دي، وهتلاقي تفتيح، هتلاقي المكان نفسه جميل وناعم وطري. اي مكان بتشيلي منه، لان احنا عندنا هنا الوصفه فيها حاجات جميله زي البيكنج باودر ده، عمل فوران قدامكم زي ما شفتوا كده. بصوا لسه حتى اهو فوران يشيل الشعرايه في ثانيه اهو. وهتشيليها من غير وجع، مفيش وجع طبعا في الشعرايه وانت بتشيليها. وهتشيليها بعد تفتيح مع شد الجلد. هتلاقي حاجات كتيره جدا في الوصفه دي، ان شاء الله تعجبكم وتقولوا رايكم ايه في الكومنتات. وان شاء الله نتقابل في وصفه جديده مع دنيا، واشوفكم على خير. الفيديو كان ما تنسوناش في اللايك واشتراك، تفعيل الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد وكل مفيد باذن الله.